كي دخلنا للمغرب، محمد الخامس رحمه الله، رحمه الله. الله يرحمه. دار تعليمه. قال الجزائري، اي مهاجر جزائري يضيع اي شيء في المغرب ما يهضر مع حتى واحد. اه، هكذا. هكذا. قانون تسمى. قانون، دار تعليمه وزاريه، الجزائري يضرب مغربي ياكلوا اموال، كانوا عندهم الغنم، بقر، كذا، ياكلوا الفلاحه. ما كانش مغربي اللي يهضر مع جزائري وما يقدمهش. انذاك كانوا يقولوا الامن نتاعهم. نعم. كانوا يقولوا مخزن وكذا. انا كريت دراجة ناريه، كنا نقراو ناس البكاي. كريت دراجة نارية في ذلك الوقت في 62 كانت ب 20 فرنك، هما المغاربة يقولوا الفرنك. 20 فرنك تكري ساعة عند صاحب الدراجه. انا عندي 5 فرنك. تسمى ربع ساعه. ربع ساعة كريت هذيك الدراجه. بصح ربع ساعة ما دير بها والو. هذاك حد اللي كنا صغار ما كانش. كريت هذيك الدراجه، بقيت ندرج بها. فت لواحد التروطوار، هرس، خسرت الجراره مع العجله، كسرتها. تسمى عمي عيسى ما يعرفش يسوق الدراجه. شوية نتعلم، كسرت الدراجه، رفدتها هكذا وديتها لصاحب الدراجه. بطني ميدي اللي يروح داني للمخزن. داك عند واه. la police. الامن تاعهم. الامن، الشرطه. قال لي، قال لهم راه خسر لي الدراجة باش يخلص لها يخلص. الثمن، هذا صغير لازم تستدعوا بواه باش يخلص لي الدراجه. قالوا له نعم. قاعد بقاو يديروا لي في محضر فلا. خفت. فلا، نعم. انت خفت. تخاف. يبقاو يديروا لي في محضر، شكون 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 شكون، حتى جات البلد. قالوا لي انت منين؟ قلت لهم انا جزائري. قالوا لا، في دراجتك واذهب علينا، ما الجزائري ما عندهش حق باش يخلص اي شيء كان في تسمى الجزائر. من تم وليت تاخذ دراجات normal. ça y est، ماشي غير انا، كاع الجزائريين، كاع الجزائريين اللي كانوا انذاك في المغرب نشكرهم بزاف بزاف بزاف.